هنا من جبل أحد ومن ثورة الأبطال الأحرار السلمية. نشكر ونثمن إخواننا الفنانين العراقيين الأصلاء، الفنان الكبير قاسم السلطان، والفنان الكبير مهند محسن، والفنان الكبير اسماعيل الفروشي، الذين دعموا المتظاهرين بحفلاتهم وريعها كان للمتظاهرين. ومن هنا ومن هذا المنبر نوجه للاخوة الفنانين الباقين لا يلغون حفلاتهم، خلي يقيم الحفلة ويدز ريحه لاخوته المتظاهرين. اليوم احنا بحاجة ماسه يا اخوان، الجو بارد وامطار قاعد تجينا، فهلا هلا باخوانكم المتظاهرين، هلا هلا الثوار، يعني انتم بعد اهلنا واخواننا، وكلنا احنا ننادي يا عراق نريد وطن. همتكم ويانا، جزاكم الله الف خير، ومتفضلين علينا اخواننا الفنانين الكبار. في امان الله.